خاوتنا بيناتنا شيبس بالشيكولا باينة بلي ما راحش تجي بنين، بصح انا على جالكم راني رايح نسيها، مالا تبعوا معانا. خاوتنا باينة بلي دوك العفسة الاولى هي نفتحوا هذا ال paquet تاع الشيبس، هاي باينة، هي ما حبش تتحل، وباينه بلي لازم ندوقوا شوية، بالك يخسر لنا ما يخرجش مليح. مصور ضرب حبه ها. والعفسه ال deuxième اللي نديروها هي نجيبو طبسي وباينه لازم شيكولا ونكسروها هكذايا ونحطوها في الطبسي لهنايا، ومن بعد l'équipe نحطو شيكولا تاعنا في النار حتى تذوب كامل. OK l'équipe، دوكا لحقنا للصح، مور ما ذوبنا شيكولا دوكا نفرغوها داخل الشيبس لهنايا، تبعوا معايا. دوكا ما على باليش اذا شيكولا راهي رايحة تكفي ولا لا. لا l'équipe، دوك مور ما ذوبنا شيكولا وحطيناها لهنا، دوك نحطو هادية في ال congélateur واحد الساعة هكذاك حتى تجمد، هاي باينة، ومن بعد نولوا ليها ونشوفوها كيفاش جات، تبعوا معانا. A few moments later. l'équipe، دوكا مور ما جبدناه من congélateur دوك نحطوه نقطعوه من هنايا ونجبدوه ونشوفوه كيفاش جا. وهاوليك دوكا كيفاش جا، دوكا نقسموه على زوج وباينه بلي ندوقوه ونقول لكم اذا بنين ولا لا. شوف شوف. خاوتنا بيناتنا ما في حتى goût، يبان ال goût تاع gaufrette بالشيكولا، هذا ما كان. هذه هي l'équipe، تسمى ما كاش بنين بزاف كيما كنا متوقعين. هذه هي، c'est bon، ديروا abonner واستناو les vidéos الجايين. هذه هي وتهلاو. هاك تاكل شوية، حق ربي ما تاكلها، اتهلا.